السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه يوتيوب مع سهام البنهاوي. النهاردة هنقفل الجاكيت بتاعنا بغرزة العنكبوت. أول جزء احنا عملنا الصدر، تاني جزء عملنا الظهر. الجزء ده هنعمل الأكمام بتاعتنا بالتزايد والتناقص في أدوار هنتزايد فيها اللي هو في التوسعة بتاعت الدراع، وبعدين هنتناقص في الأدوار الأخيرة عند الكتف. وعايزة اقول لكم حاجة تاني، احنا عملنا 3 سطور من غرزة الحشو علشان نقفل الجاكيت من على الصدر والرقبة. احنا عملنا سطر رايح بالشكل ده لغاية لما طلعنا عند الرقبة، وبعدين نزلنا، وبعدين ارتفعنا تاني وجينا من عند الرقبة داير ما يدور، وبعدين نزلنا، وبعدين طلعنا تاني. ما اشتغلناش الجاكيت كله، لا احنا خدنا من على الصدر والرقبة بس. تاني حاجة عايزة اقولها لكم، احنا هنا عملنا في الزاوية غرزة حشو، سلسلة غرزة حشو علشان تدينا الزاوية بتاعة الجاكيت زي ما احنا شايفين كده. غرزة حشو، سلسلة غرزة حشو في نفس المكان وفي ال3 ادوار. بنكرر نفس الشغل في ال3 ادوار. وطبعا عايزة تركبي زراير بيرجعلك، عايزة تخليه مفتوح كده زي ما احنا عاملينه طبعا ده بيرجعلك. ولأول مرة تشوف أعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الأحمر اللي تحت الفيديو، وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، وما تنسيش لايك، وما تنسيش شير عشان الكل يستفيد، ونتابع مع بعض الخطوات. احنا هنشتغل بإبرة 2.5 زي ما احنا شايفين كده، إبرة رقم 2.5 وخيط قطن جولد. الكم اللي احنا هنعمله النهاردة هنعمل فيه التزايد 37 سطر. 37 سطر هننقص منهم 6 سطور من غير اي تزايد، اللي هما اول سطور، اول 6 سطور مفهومش اي تزايد. هنبتدي تزايد من السطر رقم 7 لغاية السطر رقم 37، وبعدين هنطلع بالتناقص 15 سطر. هنعمل 15 سطر تناقص. طبعا الكم كله فيه شغل على الجنبين اللي هو شغل التزايد وشغل التناقص. فالسلاسل بتاعتنا هنبتديها بمضاعفات رقم 18 زي ما قلت لكم قبل كده. انا عندي هنا 3 عناكب، يعني 3 في 18 ب54 سلسلة. فانا هزود عمودين في بداية الشغل وعمودين في نهاية الشغل، يبقى المجموع 58 سلسلة. احنا بنعمل الكم على مقاس دوران المعصم، مقاس دوران المعصم. فطبعا عايزة توسعي عن كده طبعا ده بيرجع لك. احنا دلوقتي هنعمل سلاسل على دوران المعصم. هنشتغل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هنشتغل السلاسل ونقيسها على دوران المعصم ونشوف هنعمل كام سلسلة. انا كده عملت 57 سلسلة، بنقيسها على المعصم بالشكل ده. كده عملنا 57 سلسلة، وهنرتفع 3 سلاسل بمقام عمود 1 2 3، يبقى المجموع في النهاية 58 عمود بلفة. انا كده 1 2 3، وفي الغرزة الرابعة هعمل عمود. كده هشتغل عمود في كل غرزة. بدخل في الحلقة واسحب، يبقى معايا 3 حلقات على الإبرة، اخد حلقتين في حلقتين. ادخل في الحلقة واسحب الخيط، يبقى معايا 3 حلقات على الإبرة، اخد حلقتين في حلقتين، واشتغل السطر كله عمود بلفة، وفي النهاية يبقى عندي 58 عمود بلفة.
انا كده عملت 58 عمود بلفة. دلوقتي هنشتغل السطر اللي بعده. هنرتفع 1 2 3 4 5، 3 سلاسل ارتفاع بمثابة عمود و2 سلسلة مسافة. هلف الشغل بالطريقة دي واسيب اول غرزة والتانية، وهشتغل في التالتة عمود بلف بالشكل ده. سبت غرزتين واشتغلت في التالتة. هاخد سلسلتين واسيب غرزة واسيب التانية وادخل في التالتة عمود كده فراغين. اسيب غرزة، هشتغل غرزتين سلسلة واسيب غرزة التانية وادخل في التالتة عمود بلف كده 3 فراغات. بعد كده اشتغل العمود التاني التالت الرابع. هسيب اول 3 فراغات في بداية الكم ونفس الكلام في نهاية الكم، وفي النص هسيب 5 فراغات زي الغرزة بتاعتنا اللي احنا اتعلمناها في الجاكيت. هاخد سلسلة التانية واسيب غرزة التانية وادخل في التالتة، سلسلتين واسيب غرزتين وادخل في التالتة، سلسلتين واسيب غرزتين وادخل في التالتة، سلسلتين واسيب غرزتين وادخل في التالتة كده. فراغ التاني التالت الرابع 1 2 واسيب غرزة التانية وادخل في التالتة كده 5 فراغات. بعد كده العمود التاني التالت الرابع بالشكل ده، واكرر سلسلتين واسيب غرزة التانية وادخل في التالتة، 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 1 2 واسيب 1 2 وادخل في التالتة كده 5 فراغات 1 2 3 4 5. واخد العمود اللي بعده التالت الرابع، واخد سلسلتين واسيب غرزة التانية وادخل في التالتة، سلسلتين واسيب غرزة التانية وادخل في التالتة، سلسلتين واسيب غرزة التانية وادخل في تالت سلسلة في الارتفاع واخد عمود بلف زي ما احنا شايفين كده. انا عندي هنا 3 فراغات في الاول و3 فراغات في الاخر، وفي النص 5 فراغات، 5 فراغات وبينهم 4 عواميد. بعد كده ارتفع 1 2 3 وبعدين سلسلتين مسافة ولف الشغل، واجي هنا فوق العمود اخد عمود، سلسلتين وفوق العمود عمود، هنا قبل ال4 عواميد هاخد في المكان ده 4 عواميد. طبعا احنا خدنا اول عمود التاني التالت الرابع، وارتفع 1 2 3 4 5، واجي في المكان ده اخد 4 عواميد، 1
2 3 4 بالشكل ده. الثلاث فراغات في الدور اللي بعده اصبح 2 فراغ. اخد سلسلتين عمود، سلسلتين عمود، سلسلتين عمود، وقبل الاربع عواميد اخد في المكان ده 4 عواميد. كده التاني، التالت، الرابع، وارتفع 1 2 3 4 5، واجي هنا عمود، التاني، التالت، الرابع بالشكل ده، واكرر لنهاية السطر نفس الكلام. وصلنا لاخر السطر وزي ما احنا شايفين كده احنا هنا عملنا 4 عواميد، 5 سلاسل، 4 عواميد، عملناها 3 مرات، يعني كده هيبقى عندنا 3 غرز عنكبوت. في اخر السطر هاخد 2 سلسلة واسيب غرزة التانية وادخل في التالتة اخد عمود بالشكل ده، وارتفع 1 2 3 4 5. قلنا 3 سلاسل بمثابة عمود والسلسلتين مسافة. هاجي فوق العمود واخد عمود، طبعا السطر ده اللي هو 4 عواميد وبعدين 4 سلاسل وحشو فيه ال5 سلاسل. احنا شرحنا الغرزة قبل كده واحنا بنعمل الجاكيت. ده كده العمود التاني، التالت، الرابع. بعد كده 1 2 3 4، واجي هنا اخد حشو 1 2 3 4، واجي في المكان ده اخد 4 عواميد 1 2 3 4، واخد سلسلتين واجي هنا اخد عمود، وقبل ال4 عواميد في المكان ده اخد 4 عواميد. كده التاني، التالت، الرابع، وارتفع 1 2 3 4، واجي هنا هاخد حشو 1 2 3 4، واجي هنا اخد 4 عواميد 1 2 3 4. هنلاحظ هنا في 5 فراغات، السطر اللي بعده 3، السطر اللي بعده فراغ واحد بس، وكرر لنهاية السطر. وصلنا لاخر السطر وزي ما احنا شايفين كده احنا خدنا 4 عواميد، 4 سلاسل حشو، 4 سلاسل، 4 عواميد، وبنكررها لنهاية السطر. طبعا بداية السطر زي نهايته احنا ارتفعنا 3 سلاسل وبعدين سلسلتين مسافة وبعدين خدنا ال4 عواميد قبل ال4 عواميد في السطر اللي بعده، زي ما احنا شايفين كده عاملين زي درجات السلم. في نهاية السطر هناخد سلسلتين وهنسيب غرزة التانية وندخل في التالتة ناخد عمود بالشكل ده. بعد كده 1 2 3، وهنلف الشغل في المكان ده هناخد 4 عواميد. احنا كده خدنا 3 سلاسل ارتفاع بمثابة عمود. هنيجي هنا في الفراغ ناخد 2 عمود، وفوق العمود هناخد عمود. كده اصبح عندنا 4 عواميد. هناخد 6 سلاسل 1 2 3 4 5 6، وهنيجي قبل الحشو هناخد حشو، وفي الحشو هناخد حشو، وبعد الحشو هناخد حشو.
بالشكل ده. بعد كده 1 2 3 4 5 6، وهنيجي في الفراغ اللي بين العواميد والعواميد هناخد 4 عواميد. 1 2 3 4، ونكرر 1 2 3 4 5 6، ونيجي هنا قبل الحشو هناخد حشو، وفي الحشو حشو، وبعد الحشو حشو، ونكرر لنهاية السطر 6 سلاسل 4 عمود 6 سلاسل حشو. زي ما احنا شايفين كده احنا كده خلصنا السطر، ونهايته زي بدايته، بدأنا ب4 عواميد ونهينا ب4 عواميد. بعد كده 1 2 3 4 5، 3 سلاسل ارتفاع وسلسلتين مسافة. هنلف الشغل وهنيجي هنا فوق العمود الأخير وهناخد عمود، في ال3 سلاسل أو في ال6 سلاسل هناخد 3 عواميد تكملة لل4. كده خدنا 4 عواميد. هناخد 5 سلاسل 1 2 3 4 5، وفي الحشو اللي في النص هناخد حشو 1 2 3 4 5، وهنيجي في السلاسل هنا هناخد عمود، التاني التالت الرابع بالشكل ده. نرتفع 1 2 سلسلتين، ونيجي هنا هناخد عمود، التاني التالت الرابع، ونرتفع 1 2 3 4 5، ونيجي في الحشو اللي في النص ناخد حشو زي ما احنا شايفين كده. احنا كده ارتفعنا 5 سلاسل، 3 سلاسل ارتفاع بمثابة عمود وسلسلتين مسافة، وبعد كده خدنا في ال6 سلاسل خدنا 4 عواميد، وخدنا 5 سلاسل، وفي الحشو اللي في النص خدنا حشو، وبعد كده ارتفعنا 5 سلاسل، وبعدين 4 عمود في السلاسل ال6. بعد كده ناخد سلسلتين زي ما احنا شايفين كده، وبعد كده بنكرر 4 عواميد 5 سلاسل حشو 5 سلاسل 4 عواميد، وبعدين 2 سلسلة، ونكرر لنهاية السطر. زي ما احنا كده شايفين احنا نهينا السطر ب2 سلسلة وعمود في تالت سلسلة. بعد ال4 عواميد خدنا 2 سلسلة وبعدين عمود في تالت سلسلة بالشكل ده. السطر اللي بعده 1 2 3 4 5، قلنا 3 سلاسل ارتفاع بمثابة عمود وسلسلتين مسافة. هنيجي في العمود هنا وناخد عمود، سلسلتين، وفي العمود هنا هناخد عمود زي ما احنا شايفين كده. في المكان ده فراغ واحد، لما ارتفعنا بقى فراغين 2. هنيجي في السلاسل ال5 هنا احنا خدنا عمود، هناخد كمان 3 يبقى 4 2 3 4. بعد كده سلسلتين، وهنيجي في المكان التاني وهناخد 4 عواميد 1 2 3. احنا كده بنقفل غرزة العنكبوت والعمود الرابع، بقت معانا بالشكل ده. نرتفع سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، كمان عمود، التالت الرابع.
كده خدنا 4 عواميد في ال5 سلاسل. بعد كده سلسلتين، ونيجي في ال5 سلاسل التانيين ناخد عمود، التاني، التالت، الرابع، ونكرر لنهاية السطر. زي ما احنا شايفين كده، قلنا ان بداية السطر زي نهايته. احنا هنا عندنا 2 فراغ ونهيناهم ب2 فراغ. السطر اللي جاي هنعمل التزايد، هو بداية التزايد. احنا كده عملنا سطر التاني، التالت، الرابع، الخامس، السادس، خدنا عملنا 6 سطور في غرزة العنكبوت. السطر السابع هيبقى اوله واخره تزايد. التزايد ازاي؟ ان احنا بنزود غرزة عمود بلفة. هناخد 1 2 3 3 سلاسل، وهنلف الشغل، وفي نفس المكان هناخد عمود بلفة. يبقى كده احنا زودنا غرزة. وهنشتغل عادي، هنزود سلسلتين، هناخد سلسلتين، ونيجي فوق العمود هناخد عمود. احنا كده بنشتغل شغلنا عادي خالص. احنا بس زودنا عمود في بداية الشغل، وهنزود عمود في نهاية السطر، بداية السطر وفي نهايته. بعد كده سلسلتين، وهنيجي هنا عمود، سلسلتين، عمود. طبعا هنا بين ال4 عواميد هنا وال4 عواميد هنا هناخد هنا 4 عواميد. كده خدنا 1 التاني، التالت، الرابع، زي ما احنا شايفين كده. ده السطر الاولاني اللي احنا ابتديناه، بس هنا في عمود زيادة في بداية الشغل، بداية السطر. بعد كده 1 2 عمود، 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 التاني، التالت، الرابع. نكرر 1 2 عمود، 1 2. احنا بنشتغل شغلنا عادي خالص، هو التزايد بس اللي بيبقى فيه بداية السطر ونهايته. عمود، 1 2 عمود، 1 2 عمود، 1 2 عمود، التاني، التالت، الرابع. سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، هنسيب غرزة التانية وندخل في التالتة ناخد عمود، كمان عمود. احنا قلنا التزايد بيبقى فيه بداية السطر ونهاية السطر. يبقى في السطر السابع خدنا اول تزايد لينا، واشتغلنا في النص شغلنا العادي خالص، 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة عمود، وهكذا لغاية لما وصلنا بين ال4 عواميد وال4 عواميد وخدنا 4 عواميد، اللي هو السطر الاولاني اللي احنا ابتديناه في غرزة العنكبوت. السطر اللي بعد كده نرتفع 1 2 3، وهناخد سلسلة واحدة مسافة ونلف الشغل، وفوق العمود التاني هناخد عمود، فوق العمود التاني هناخد عمود بالشكل ده. وهنشتغل برضو شغلنا العادي، 1 2 سلسلتين، ونيجي فوق العمود ناخد عمود، سلسلتين، وفوق العمود عمود. وصلنا عند ال4 عواميد، في هنا 4 عواميد قبلهم. احنا كده خدنا عمود، هناخد اللي بعده، التالت،
الرابع. زي ما احنا شايفين كده، احنا ارتفعنا 3 سلاسل وبعدين سلسلة مسافة وبعدين خدنا عمود. بعد كده اشتغلنا شغلنا عادي خالص، سلسلتين عمود، سلسلتين 4 عواميد. بعد ال4 عواميد هنرتفع 1 2 3 4 5، وهنيجي هنا ناخد ال4 عواميد، 1 2 3 4، وناخد سلسلتين عمود، سلسلتين عمود، سلسلتين عمود، التاني، التالت، الرابع. بعد كده 1 2 3 4 5، ونيجي هنا ناخد عمود، التاني، التالت، الرابع، ونكرر لنهاية السطر. وزي ما عملنا في بداية السطر عمود سلسلة عمود، هنيجي في نهاية السطر نفس الكلام، هناخد عمود سلسلة عمود. وصلنا لنهاية السطر، وهناخد 2 سلسلة، وعندي هنا فوق ال2 عمود هناخد عمود وبعدين سلسلة مسافة، وفوق العمود التاني اللي هو تالت سلسلة هناخد عمود. يبقى كده بداية السطر زي نهايته عمود سلسلة عمود، وفي بداية السطر برضو خدنا عمود سلسلة عمود، الارتفاع 3 سلاسل قلنا بمثابة عمود. السطر اللي بعده هنرتفع 1 2 3، وهناخد سلسلة مسافة وهنلف الشغل، وهناخد عمود فوق العمود. يبقى كده 3 سلاسل ارتفاع وبعدين سلسلة مسافة وخدنا عمود. بعد كده هنشتغل 1 2 سلسلتين، وهنيجي هنا فوق العمود ناخد عمود. طبعا قبل ال4 عواميد هناخد في المكان ده 4 عواميد، خدنا واحد اوريدي، هناخد كمان عمود، التالت، الرابع. طبعا السطر اللي قبله كان فيه 5 سلاسل، يبقى هناخد سلسلة، التانية، التالتة، الرابعة، وهناخد حشو 1 2 3 4، 4 سلاسل، ونيجي هنا ناخد 4 عواميد، 1 2 3 4، ناخد سلسلتين وعمود فوق العمود، وقبل ال4 عواميد في المكان ده هناخد 4 عواميد. كده التاني، التالت، الرابع، ونرتفع 1 2 3 4، ونيجي هنا ناخد حشو ونكرر لنهاية السطر 4 سلاسل 4 عواميد. بعد كده ناخد سلسلتين ونكرر نفس الشغل. وصلنا لنهاية السطر، وبعد ال4 عواميد هناخد 2 سلسلة، وفوق العمود هناخد عمود بالشكل ده. بعد كده هناخد سلسلة واحدة وهنسيب سلسلة وندخل في اللي بعدها هناخد عمود. وقلنا بداية السطر زي نهايته بالظبط. يبقى كده السطر السابع هو بداية التزايد، بعد كده الثامن عمود سلسلة عمود، بعد كده السطر التاسع عمود سلسلة عمود، ونفس الشغل اللي بنشتغل في البداية هو اللي في نهاية السطر. بعد كده السطر العاشر، واحد العاشر في التزايد،
يبقى كده السابع، الثامن، التاسع، العاشر. كده تاني سلسلة، التالتة، الرابعة، الخامسة. كده 3 سلاسل بمثابة عمود وسلسلتين مسافة. هنلف الشغل وهنيجي هنا فوق العمود هناخد عمود. يبقى كده في السطر العاشر غيرنا، بدل ما يبقى عمود سلسلة عمود والسطر التاسع عمود سلسلة عمود، السطر العاشر عملنا عمود سلسلتين عمود. هنيجي هنا قبل الاربع عواميد هناخد العمود التاني، التالت، الرابع. هنرتفع 1 2 3 4 5 6، وهنيجي هنا قبل الحشو هناخد حشو، وفي الحشو هناخد حشو، وبعد الحشو هناخد حشو بالشكل ده. بعد كده نرتفع 1 2 3 4 5 6، وهنيجي هنا في الفراغ هناخد 4 عواميد، عمود، التاني، التالت، الرابع، ونرتفع 1 2 3 4 5 6، وناخد حشو قبل الحشو، وحشو في الحشو، وحشو بعد الحشو، ونكرر لنهاية السطر. وصلنا لنهاية السطر، وبعد ما خدنا الاربع عواميد وبعدين 6 سلاسل وبعدين 3 حشو، 6 سلاسل 4 عواميد، هناخد 2 سلسلة، 1 2، وهنيجي هنا نسيب سلسلة وندخل في السلسلة اللي بعدها اللي هي من سلاسل الارتفاع، وهناخد عمود بلفة. يبقى هنا بعد الاربع عواميد خدنا سلسلتين وقفلنا بعمود بلفة. كده بداية السطر زي نهايته. هنا ارتفعنا 5 سلاسل وبعدين خدنا 4 عواميد، هنا نهينا بسلسلتين وبعدين خدنا عمود بلفة. دلوقتي هنشتغل السطر اللي بعده، والسطر اللي بعده نفس الكلام، هناخد 3 سلاسل وبعدين سلسلتين وهنشتغل عمود فوق العمود، بعدين سلسلتين، وهنيجي هنا ناخد عمود، وفي السلاسل الستة هناخد 4 عواميد. خدنا واحد اوريدي فهناخد التاني، التالت، الرابع. هناخد 1 2 3 4 5، وهنيجي في التلاتة حشو هناخد حشو في النص، 1 2 3 4 5، هناخد هنا 4 عواميد، 1 2 3 4. يبقى كده خدنا 4 عمود في ال6 سلاسل، وبعدين خدنا 5 سلاسل وحشو، وبعدين 5 سلاسل و4 عمود في ال6 سلاسل. بعد كده سلسلتين، عمود، التاني، التالت، الرابع، ونرتفع 1 2 3 4 5، وناخد حشو ونكرر لنهاية السطر. بعد ما وصلنا لاخر السطر خدنا 5 سلاسل وبعدين 4 عواميد، هناخد سلسلتين وهناخد عمود زي ما احنا شايفين كده، وبعدين سلسلتين وهنسيب سلسلتين وندخل في التالتة ناخد عمود. السطر اللي بعد كده 1 2 3 4 5، وهنيجي ناخد عمود فوق العمود، سلسلتين وعمود فوق العمود،
سلسلتين وعمود، التاني، التالت، الرابع، بالشكل ده. زي ما احنا شايفين كده عندنا 3 فراغات في بداية السطر. بعد كده هناخد سلسلتين ونضم غرزة العنكبوت، هناخد 4 عواميد، 1 2 3 4. كده قفلنا غرزة العنكبوت. بعد كده سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، التاني، التالت، الرابع، سلسلتين ونضم غرزة العنكبوت، 1 2 3 4، ونكرر لنهاية السطر. وصلنا لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده، 4 عواميد، سلسلتين، 4 عواميد، بعد كده سلسلتين عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، وهنسيب سلسلة التانية وندخل في التالتة عمود. كده 3 فراغات في نهاية السطر وفي بداية السطر. السطر اللي بعده هنشتغل زي ما اشتغلنا في السطر السابع، هنعمل عمودين في بداية السطر وعمودين في نهاية السطر. نشتغل 1 2 3. احنا كده في السطر السابع، الثامن، التاسع، العاشر، ال11، ال12. احنا في السطر ال13. السطر ال13 هيبقى زي السطر السابع. كده خدنا 3 سلاسل، 1 2 3، وهنلف الشغل وهناخد عمود في نفس المكان، عمود في نفس المكان. بعد كده هناخد سلسلتين وهنشتغل شغلنا العادي خالص، عمودين، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، سلسلتين، عمود، التاني، التالت، الرابع. يبقى كده اصبح عندنا فراغ التاني، التالت، الرابع، وفي بداية السطر 3 سلاسل وعمود، 3 سلاسل وعمود. وهنكرر سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، التاني، التالت، الرابع، بالشكل ده، ونكرر لنهاية السطر. وصلنا لنهاية السطر وهناخد 2 سلسلة وهنسيب سلسلة التانية وندخل في التالتة عمود، وهناخد عمود تاني في نفس المكان بالشكل ده. وقلنا ده السطر ال13 عملناه زي السطر السابع بالظبط، خدنا عمودين في اول السطر وعمودين في اخر السطر. السطر اللي بعد كده هو نفس السطر ال13، هناخد عمودين في بداية السطر وعمودين في نهاية السطر. هنرتفع 1 2 3 وهنلف الشغل
وهناخد عمود فوق العمود كده، عمودين، وهنشتغل سلسلتين عمود، سلسلتين عمود، سلسلتين عمود. وصلنا قبل الاربع عواميد هناخد العمود التاني، التالت، الرابع، ونرتفع 1 2 3 4 5، ونيجي الناحية دي ناخد 4 عواميد، 1 2 3 4. ده السطر اللي فيه 4 عواميد 5 سلاسل. هنشتغل نفس الشغل اللي احنا اشتغلناه في السطر التاني، لان دي ادوار وبنكررها. هنشتغل نفس اللي احنا اشتغلناه في السطر التاني اللي هو 4 عواميد 5 سلاسل 4 عواميد، وهنسيب 3 فراغات زي ما احنا شايفين كده، 3 فراغات، وبعدين هنكرر 4 عواميد 5 سلاسل 4 عواميد، وبعدين نشتغل نفس الشغل لنهاية السطر، وهنزود عمودين زي بداية السطر. احنا كده خلصنا السطر ونهينا بعمودين زي ما بدأنا بعمودين، زي ما احنا شايفين كده، عمودين وفوقيهم عمودين. السطر اللي بعد كده نفس الكلام، هنشتغل عمودين 1 2 3، وهنلف الشغل وهناخد عمود فوق العمود، عمود فوق العمود، وهنشتغل سلسلتين عمود، سلسلتين عمود. هنا قبل الاربع عواميد في المكان ده اخد العمود التاني، التالت، الرابع. احنا كده في السطر ال15. هنرتفع 1 2 3 4، وهناخد حشو في الخمس سلاسل، 1 2 3 4، وهنيجي هنا ناخد 4 عواميد، 1 2 3 4. يبقى في بداية السطر 2 عمود، وفي نهاية السطر برضو هنقفل ب2 عمود، وبنشتغل الشغل بتاعنا اللي هو 4 عواميد 4 سلاسل حشو في الخمس سلاسل، وبعدين 4 سلاسل 4 عواميد، وبنشتغل اللي هو السطر الثالث. ده طبعا ده السطر الاول، السطر الثاني، السطر الثالث بنكرره لنهاية السطر. زي ما احنا شايفين كده نهينا برضو ب2 عمود، 2 عمود، وفي البداية 2 عمود، وفي النص بنشتغل شغلنا العادي خالص اللي هو السطر الثالث في غرزة العنكبوت، اللي هو 4 عواميد 4 سلاسل حشو 4 سلاسل 4 عواميد. بعد كده نرتفع 1 2 3، وناخد سلسلة مسافة. ده كده السطر ال16. هنيجي هنا فوق العمود وهناخد عمود، يبقى كده في بداية السطر عمود سلسلة عمود، يبقى في نهاية السطر برضو هناخد عمود سلسلة عمود. بعد كده سلسلتين، وهناخد عمود، وقبل الاربع عواميد هناخد العمود التاني، التالت، الرابع، وهنرتفع 1 2 3 4 5 6، وهنيجي هنا قبل الحشو ناخد حشو، وفي الحشو هناخد حشو، وبعد الحشو هناخد حشو. نرتفع 1 2 3 4 5 6، وهنيجي هنا في الفراغ ده هناخد 4 عواميد، 1 2 3 4، ونكرر لغاية نهاية السطر. بعد الاربع عواميد بناخد 6 سلاسل و3 حشو، وبعدين 6 سلاسل
4 عواميد. هننهي السطر مع بعض. هنا بعد ما خدنا ال4 عواميد هناخد 2 سلسلة، وفوق العمود هناخد عمود وبعدين سلسلة، وفي الثلاث سلاسل هناخد في تالت سلسلة عمود. يبقى كده نهينا بعمود سلسلة عمود، وبدأنا بعمود سلسلة عمود. بعد كده هنرتفع 1 2 3 سلسلة مسافة، وهناخد فوق العمود هناخد عمود، وعندي هنا ال4 عواميد هناخد قبلهم 4 عواميد كده، التاني التالت الرابع. يبقى كده خدنا 3 سلاسل ارتفاع وبعدين سلسلة مسافة زي ما احنا شايفين كده، وفي الفراغ خدنا 4 عواميد. هنرتفع 2 سلسلة 1 2، وهنيجي هنا في ال6 سلاسل هناخد 4 عواميد 1 2 3 4 1 2 3 4 5 سلاسل، ونيجي هنا في الحشو اللي في النص ناخد حشو 1 2 3 4 5، نيجي هنا 4 عواميد 1 2 3 4 1 2، نيجي هنا ناخد عمود التاني التالت الرابع، وناخد 1 2 3 4 5، نيجي هنا ناخد حشو ونكرر لنهاية السطر 4 عواميد 5 سلاسل حشو 4 عواميد سلسلتين. وصلت لنهاية السطر وهنقفله مع بعض. ده السطر ال17. بعد ال4 عواميد هناخد 2 سلسلة وهناخد عمود التاني التالت الرابع بالشكل ده. بعد كده سلسلة وهنقفل، هنسيب سلسلة من تحت وندخل في تالت سلسلة ناخد عمود بالشكل ده. يبقى بداية السطر زي نهايته. السطر اللي بعد كده نرتفع 1 2 3 وألف الشغل. هناخد في السلسلة اللي هنا هناخد 2 عمود 1 2، يبقى كده عندنا 3 عواميد، وهناخد في المكان ده عمود الرابع بالشكل ده. سلسلتين وهنيجي هنا عمود سلسلتين عمود سلسلتين عمود التاني التالت الرابع. بعد كده سلسلتين ونقفل غرزة العنكبوت، عمود التاني التالت الرابع. يبقى كده عندي قبل ال4 عواميد في عندي 3 فراغات زي ما احنا شايفين كده، 3 فراغات. وهنكرر 1 2 عمود 1 2 عمود 1 2 عمود التاني
التالت، الرابع. ناخد سلسلتين ونضم العنكبوت، 1 2 3 4، ونكرر لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر، عندي هنا 3 فراغات بعد ال4 عواميد، وعندي هنا في السلسلة هاخد 2 عمود وهاخد العمود الرابع بالشكل ده. يبقى بداية السطر زي نهايته، 4 عواميد في نهاية السطر و4 عواميد في بداية السطر. دلوقتي السطر ال19 كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. السطر ال19 1 2 3 4 5، 3 سلاسل ارتفاع بمثابة عمود وسلسلتين مسافة. اجي هنا اخد عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، التاني، التالت، الرابع بالشكل ده. يبقى كده رجعنا لأول سطر احنا اشتغلناه في الغرزة، اللي هي 5 فراغات 4 عواميد. بس هنا طبعا هنا عشان عملنا تزايد اصبح عندنا في السطر ده 5 فراغات، 1 2 3 4 5. في بداية السطر كانوا 3، في بداية الشغل كانوا 3. مع التزايد اصبح عندنا 5 فراغات، 1 2 3 4 5. ونكرر لنهاية السطر 2 سلسلة عمود، وبين ال4 عواميد وال4 عواميد بناخد 4 عواميد زي ما احنا شايفين كده. نهينا ب5 فراغات، الفراغ التاني التالت الرابع الخامس زي البداية بالظبط بالشكل ده. دلوقتي السطر رقم 20 هنرتفع 1 2 3، وفي اول فراغ هناخد العمود التاني، التالت، الرابع، الخامس. كده احنا عملنا عمود زيادة في بداية السطر. كده خدنا 4 عواميد اللي هو الطبيعي بتاعنا، وبعدين خدنا عمود زيادة اللي هو الارتفاع 3 سلاسل. بعد كده سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، التاني، التالت، الرابع. بعد كده 1 2 3 4 5. طبعا احنا عارفين كده السطر اللي هو 4 عواميد 5 سلاسل، 4 عواميد اللي هو السطر التاني في غرزة العنكبوت. ونكرر لغاية نهاية السطر. احنا كده خلصنا السطر ال20 ونهيناه ب5 عواميد زي ما احنا شايفين، 1 2 3 4 5، 5 عواميد وقبليه 3 فراغات. دلوقتي هنشتغل السطر ال21. هنرتفع 1 2 3 4 5 6 7، 3 سلاسل ارتفاع و4 سلاسل اللي هما بتوع غرزة العنكبوت في السطر الثالث.
لو نفتكر احنا عندنا هنا في السطر الثالث بناخد 4 عواميد وبعدين 4 سلاسل. كده خدنا 7 سلاسل. هنيجي هنا وناخد عمود التاني التالت الرابع بالشكل ده. يبقى خدنا 7 سلاسل، بعد كده خدنا 4 عواميد. ناخد سلسلتين، عمود التاني التالت الرابع، بعد كده 1 2 3 4. نيجي هنا ناخد حشو 1 2 3 4 وناخد هنا 4 عواميد. طبعا الغرزة احنا خدناها قبل كده ومذاكرينها. اللي يهمنا في الفيديو لبداية السطر ونهايته اللي هو التزايد في الكم. دلوقتي احنا خدنا 7 سلاسل، وقلنا ال7 سلاسل قسمناها ازاي: 3 سلاسل ارتفاع بمثابة عمود، والاربع سلاسل اللي هم الاربع سلاسل اللي احنا لسه شغالين فيهم دلوقتي، وبنكرر لنهاية السطر. وصلنا لنهاية السطر، وبعد ما خدنا 4 سلاسل حشو، 4 سلاسل 4 عواميد، هناخد 2 سلسلة، عمود التاني التالت الرابع، وبعدين 1 2 3 4، وهناخد عمود في تالت سلسلة بالشكل ده. يبقى بداية الشغل زي نهايته، 4 سلاسل ونهينا بعمود بلف. السطر اللي بعد كده هنرتفع سلسلة، وفي نفس المكان هناخد حشو، وبعد كده هناخد حشو زي ما احنا شايفين كده، وهنرتفع 1 2 3 4 5 6 زي ما احنا شايفين كده. وهنيجي هنا هناخد 4 عواميد، 1 2 3 4 زي ما احنا شايفين كده. خدنا ارتفعنا سلسلة وخدنا حشو في نفس المكان، وبعدين حشو في الاربع سلاسل، وارتفعنا 6 سلاسل وخدنا 4 عواميد. هنرتفع 1 2 3 4 5 6، وهنيجي هنا قبل الحشو حشو، وفي الحشو حشو، وبعد الحشو حشو. 1 2 3 4 5 6، وهنيجي هنا بين الاربع عواميد والاربع عواميد هناخد 4 عمود، 1 2 3 4، ونكرر لنهاية السطر. دلوقتي انا وصلت لاخر السطر وخدت 6 سلاسل وبعدين 4 عواميد. هناخد 1 2 3 4 5 6. عندي هنا في الاربع سلاسل هعد 1 2 3 4، هاخد هنا حشو، كمان حشو بالشكل ده. يبقى كده انا خدت 6 سلاسل وخدت 2 حشو في نهاية السطر. السطر اللي بعد كده
هناخد سلسلة ونلف الشغل وناخد في نفس المكان غرزة حشو ونرتفع 1 2 3 4 5 ونيجي في المكان ده اللي في السلاسل هناخد 4 عواميد. 1 2 3 4 تبقى بالشكل ده. بعد كده سلسلتين واجي في السلاسل هنا اخد 4 عواميد. 1 2 3 4 واخد 5 سلاسل. 1 2 3 4 5 واجي في الحشو اللي في النص اخد حشو وارتفع 1 2 3 4 5 واجي هنا في السلاسل اخد 4 عواميد. 2 3 4 ونكرر لنهاية السطر. بعد ال4 عمود هناخد 2 سلسلة وفي السلاسل هناخد 4 عمود ونكرر 5 سلسلة حشو 5 سلسلة 4 عمود. وصلنا لنهاية السطر وخدت 4 عواميد في ال6 سلاسل. هاخد سلسلتين واجي في السلاسل هنا اخد 4 عمود. 1 2 3 4 واخد 5 سلاسل. 1 2 3 4 5 واجي هنا في الحشو الأخيرة واخد غرزة حشو بالشكل ده. ارتفع 1 2 3 4 5 6 6 سلاسل والف الشغل واجي هنا في ال5 سلاسل اجي الناحية دي اخد 4 عواميد. 1 2 3 4 تبقى بالشكل ده. اخد سلسلتين عمود سلسلتين عمود سلسلتين عمود التاني التالت الرابع بالشكل ده. هاخد سلسلتين واجي في ال5 سلاسل التانيين اخد 4 عواميد. انا كده بقفل غرزة العنكبوت بالشكل ده واكمل لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر وبعد ما خدنا 4 عواميد سلسلتين 4 عواميد قفلنا غرزة العنكبوت. خدنا سلسلتين عمود سلسلتين عمود بعد كده سلسلتين هاخد عمود التاني التالت الرابع بالشكل ده. بعد كده اخد سلسلتين والف الابرة لفة التانية واخد في غرزة الحشو اللي تحت هنا اخد فيها عمود بلفتين اخرج من اللفة التانية التالتة بالشكل ده. السطر اللي بعد كده ارتفع 1 2 3 ولف الشغل واخد العمود التاني التالت الرابع الخامس. كده احنا زودنا عمود
طبعا احنا بنشتغل سطور التزايد. هناخد سلسلتين عمود، سلسلتين عمود، سلسلتين عمود، سلسلتين عمود، سلسلتين عمود، التاني، التالت، الرابع، ونكرر لنهاية السطر. السطر ده اللي هو 5 فراغات و4 عواميد. وصلنا لاخر السطر زي ما احنا شايفين كده، خدنا 5 فراغات كده، 1 2 3 4 5، وبعد الفراغ الخامس هناخد 5 عواميد. ادي اول عمود، التاني، التالت، الرابع، الخامس. السطر اللي هنعمله ده هو السطر رقم 26. هنرتفع 1 2 3 ونلف الشغل، وناخد عمود وفوق العمود التاني، يبقى كده عمودين. هنرتفع 1 2 3 4 5، وهنيجي في الفراغ ده أول فراغ عندنا هنشتغل فيه 4 عواميد. 1 2 3 4 بالشكل ده، يبقى عمودين 5 سلاسل، وفي الفراغ الأولاني خدنا 4 عواميد. سلسلتين عمود، سلسلتين عمود، سلسلتين عمود، وعندي هنا 4 عواميد. هشتغل هنا 4 عواميد وهنا 4 عواميد وبينهم 5 سلاسل. 2 3 4. ده السطر التاني في الغرزة بتاعتنا اللي هي 4 عواميد 5 سلاسل 4 عواميد، وأكرر يبقى فيه 3 فراغات بين ال4 عواميد هنا وال4 عواميد هنا. زي ما احنا شايفين كده وصلنا لآخر السطر، وعندي 3 فراغات، وهاخد ال4 عواميد، العمود التاني، التالت، الرابع، وبعدين ارتفع 1 2 3 4 5، واسيب غرزة التانية وادخل في التالتة اخد عمود كمان عمود. يبقى كده بداية الشغل زي نهايته، اخر السطر عمودين وبداية السطر عمودين. السطر اللي بعد كده هنرتفع 1 2 3 4 5 6، 6 سلاسل، وهنيجي هنا في ال5 سلاسل وهناخد حشو بالشكل ده. بعد كده نرتفع 1 2 3 4، وهناخد هنا 4 عواميد. 1 2 3 4. السطر ده اللي هو 4 سلاسل 4 عواميد حشو 4 سلاسل. ناخد سلسلتين عمود، التاني، التالت، الرابع، وبعدين 1 2 3 4، واجي هنا اخد حشو 1 2 3 4، وهنا اخد 4 عواميد. 1 2 3 4 بالشكل ده، واكمل لنهاية السطر.
وصلنا لنهاية السطر وخدت 4 عواميد وقبلهم فراغ واحد بس. هرتفع 1 2 3 4 واخد حشو في الخمس سلاسل، وارتفع 1 2 3 واخد عمود في ارتفاع 3 سلاسل. عندي هنا 3 سلاسل، خدت في تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع عمود بلف بالشكل ده. هرتفع 1 2 3 4 5 6 7 7 سلاسل والف الشغل، واجي هنا قبل الحشو هاخد حشو، وفي الحشو حشو، وبعد الحشو هاخد حشو. اول حشو، التاني، التالت، وارتفع 1 2 3 4 5 6 واجي هنا في الفراغ اخد 4 عواميد. السطر ده اللي هو فيه 4 عواميد 6 سلاسل 3 حشو 6 سلاسل بالشكل ده، واكرر لنهاية السطر. بعد ال4 عواميد هاخد 6 سلاسل وبعدين 3 حشو وبعدين 6 سلاسل 4 عواميد. وصلت لنهاية السطر وعند ال4 عواميد. بعد ال4 عواميد هاخد 6 سلاسل 1 2 3 4 5 6 واجي هنا قبل الحشو هاخد حشو، وفي الحشو حشو، وبعد الحشو حشو، وارتفع 1 2 3 4 واخد في تالت سلسلة عمود بلف. ادي 1 2 3 بالشكل ده. دي كده نهاية السطر. السطر اللي بعد كده هرتفع 1 2 3 بمثابة عمود، وارتفع ال5 سلاسل 1 2 3 4 5 واجي هنا عندي 3 حشو هاخد الحشو اللي في النص بالشكل ده، وارتفع 1 2 3 4 5 واجي هنا في السلاسل اخد 4 عواميد. 1 2 3 4 سلسلتين وعمود، التاني، التالت، الرابع، وارتفع 1 2 3 4 5 واجي هنا حشو واكمل. بعد الحشو 5 سلاسل وبعدين اخد 4 عواميد، بعد كده سلسلتين واخد في السلاسل الستة 4 عواميد واكرر. ده السطر اللي فيه 5 سلاسل حشو 5 سلاسل 4 عواميد. وصلت لنهاية السطر وعندي هنا 4 عواميد وقبلهم فراغ واحد. بعد كده 1 2 3 4 5 واجي هنا عندي 3 حشو اخد الحشو اللي في النص وارتفع 1 2 3 4 5 واخد عمود في تالت سلسلة 1 2 3 من سلاسل الارتفاع عمود بلفة بالشكل ده. بعد كده ارتفع 1 2 3 وعندي هنا في السلاسل ال5 هاخد 4 عواميد. 2 3 4 5 كده خدت 4 عواميد جنب الارتفاع ال3 سلاسل، اصبح عندنا 5 عواميد.
هاخد سلسلتين واجي في ال5 سلاسل التانيين واقفل غرزة العنكبوت بالشكل ده. هاخد سلسلتين عمود، سلسلتين عمود، سلسلتين عمود، التاني، التالت، الرابع، واخد سلسلتين وياخد 4 عواميد. واكرر لنهاية السطر. بعد ما وصلت وخدت ال4 عواميد زي ما احنا شايفين وقبلهم 3 فراغات، هاخد سلسلتين واجي هنا في ال5 سلاسل واخد عمود، التاني، التالت، الرابع، الخامس، زي بداية السطر بالظبط. السطر اللي جاي السطر ال31. هرتفع 1 2 3 واخد سلسلة مسافة، وهاجي هنا في العمود التاني واخد عمود واخد سلسلتين، واجي هنا في النص اخد 4 عواميد. 1 2 3 4 بالشكل ده. بعد كده سلسلتين واشتغل سلسلتين عمود، سلسلتين عمود، سلسلتين عمود، هيبقى عندي 5 فراغات، وعندي هنا في المكان ده اشتغل 4 عواميد في المكان ده اللي هو قفلة غرزة العنكبوت. هيبقى اصبح عندي 5 فراغات 4 عواميد، 5 فراغات 4 عواميد. وصلت لنهاية السطر خدت 4 عواميد. هاخد سلسلتين واسيب غرزة التانية وادخل في التالتة، هاخد عمود، سلسلة، وفي تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع هاخد العمود اللي بعده بالشكل ده. السطر اللي بعده هرتفع 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وفوق العمود هاخد عمود، التاني، التالت، الرابع. هرتفع 5 سلاسل واخد في الناحية دي 4 عواميد. احنا كده بنشتغل في السطر التاني في غرزة العنكبوت. 1 2 3 4 5، وهاجي هنا اخد عمود، التاني، التالت، الرابع، واكرر لنهاية السطر. وصلنا لاخر السطر وخدت 4 عواميد زي ما احنا شايفين كده. هرتفع 1 2 3 4 5 واخد 4 عواميد. 1 2 3 4 بالشكل ده. وهرتفع سلسلتين واسيب سلسلة وادخل في اللي بعدها اخد عمود بالشكل ده. بعد كده ارتفع 1 2 3
واخد في المكان ده 4 عواميد، التاني التالت الرابع بالشكل ده، 4 عواميد. ارتفع 1 2 3 4، واخد هنا حشو 1 2 3 4، واخد هنا 4 عواميد. طبعا الغرزة كده بقت سهلة معانا وحافظين الأدوار بتاعتنا. الدور ده اللي هو فيه 4 عواميد 4 سلاسل بالشكل ده، واكمل لنهاية السطر. انا كده نهيت ب4 عواميد زي ما احنا شايفين كده. السطر اللي بعد كده عندي ارتفاع 1 2 3، وفي نفس المكان هناخد عمود في نفس المكان، وهنرتفع 1 2 3 4 5 6، وهناخد حشو قبل الحشو وحشو جوه الحشو وحشو بعد الحشو بالشكل ده، وهنرتفع 1 2 3 4 5 6، وهناخد في الفراغ ده 4 عواميد. السطر ده اللي هو فيه 6 سلاسل 3 حشو 6 سلاسل 4 عواميد. ونكرر لنهاية السطر. بعد ما خدنا ال3 حشو هنرتفع 1 2 3 4 5 6، وهاجي هنا في تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع وهاخد عمود كمان عمود بالشكل ده. بعد كده السطر ال35 1 2 3 وسلسلة مسافة، وهاجي هنا اخد 4 عواميد وبعدين 5 سلاسل حشو في النص، وبعدين 5 سلاسل، واجي هنا اخد 4 عواميد. واحد 2 3 4، بعدين 1 سلسلة، التانية التالتة الرابعة الخامسة، واجي هنا حشو في النص بالشكل ده. 1 2 3 4 5، واجي هنا 4 عواميد. 1 2 3 4، واخد سلسلتين، واجي هنا في السلاسل اللي بعدها اخد 4 عواميد، وبنكرر لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده. خدنا 5 سلاسل حشو 5 سلاسل 4 عواميد، وهناخد سلسلة وهنقفل في تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع بعمود بلف. ارتفع 1 2 3 4 5، واجي هنا فوق العمود هاخد عمود زي ما احنا شايفين كده. بعد كده سلسلتين عمود، التاني التالت الرابع، بعد كده سلسلتين، واخد 4 عواميد في السلاسل التانية، بالشكل ده.
سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود. السطر ده هيبقى عندي 4 عواميد وبعدين سلسلتين، واجي هنا اخد 4 عواميد، هيبقى فيه 3 فراغات بين ال4 عواميد وال4 عواميد. وصلنا لاخر السطر زي ما احنا شايفين. بعد ال4 عواميد هاخد سلسلتين، عمود، سلسلتين، واسيب سلسلة وادخل في التالتة هاخد عمود بالشكل ده. السطر اللي جاي هو السطر رقم 37. هرتفع 1 2 3 4 5 واخد عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود. وصلت عند السطر اللي باخد هنا بين الأربعة والأربعة باخد 4، يبقى كده التاني، التالت، الرابع. السطر ده اللي هو أول سطر في غرزة العنكبوت، اللي هو 5 فراغات 4 عواميد. وصلت لآخر السطر زي ما احنا شايفين، آخر 3 فراغات زي ما بدأنا بالظبط. بدأنا بأول 3 فراغات. ده كده آخر سطر في التزايد. دلوقتي هنعمل التناقص. هنحسب بس طول الجزء اللي احنا عملنا فيه التزايد، علشان لو اشتغلتي بخيط مختلف عن اللي اشتغلت بيه. الجزء ده طوله 34 سنتي، جزء التزايد كله 34 سنتي. وعرض الكم 38 سنتي، والاسورة 23 سنتي. 22 ونص، 22 ونص. دلوقتي هنشتغل سطور التناقص. هنلف الشغل بالطريقة دي، وهناخد منزلقة في منزلقة، وعند العمود ناخد منزلقة بالشكل ده، وهنرتفع 1 2 3 4. وهنيجي هنا قبل ال4 عواميد هناخد 4 عواميد. واحد، 2 3 4 5. وناخد الناحية دي 4 عواميد، 1 2 3 4. ده السطر اللي فيه 4 عواميد، 5 سلاسل 4 عواميد، ونكمل لنهاية السطر. وصلت لاخر السطر زي ما احنا شايفين كده. خدت 4 عواميد، 5 سلاسل 4 عواميد. بعد كده هاخد عمود بلفتين، 1 2، واجي هنا اخد لفة، التانية، التالتة.
بعد كده 1 2 3 4 5 6. هاجي هنا واخد حشو زي ما احنا شايفين كده. بعد كده 1 2 3 4 واخد هنا 4 عواميد. 1 2 3 4 بالشكل ده. سلسلتين، عمود، التاني، التالت، الرابع، 1 2 3 4 حشو، 1 2 3 4 4 عواميد، وبالشكل لغاية نهاية السطر، وهنقفله مع بعض. وصلت لاخر السطر وخدت 4 عواميد وبعدين 4 سلاسل وغرزة حشو. دلوقتي هناخد عمود و4 لفات، لفة، التانية، التالتة، الرابعة، وهاجي هنا زي ما احنا شايفين كده، اخرج من اللفة، التانية، التالتة، الرابعة، الخامسة. بعد كده هرتفع سلسلة واحدة واجي هنا في غرزة الحشو اخد غرزة حشو، وبعد غرزة الحشو اخد غرزة حشو وارتفع 1 2 3 4 5 6، واجي هنا بين الاربع عواميد والاربع عواميد اخد في المكان ده 4 عواميد. بعد كده اخد 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6، حشو قبل الحشو، وحشو جوه الحشو، وحشو بعد الحشو، 1 2 3 4، 1 2 3 4 5 6، واخد 4 عواميد واكرر لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده، خدنا 6 سلاسل وبعدين 4 عواميد. بعد كده هاخد 1 2 3 4 5 6، وهاخد حشو قبل الحشو، وهاخد حشو جوه الحشو بالشكل ده. 1 2 3 4 5 6، 6 سلاسل، واجي هنا اخد 4 عواميد. 1 2 3 4، وسلسلتين، هنا 4 عواميد. 1 2 3 4 بالشكل ده. يبقى خدنا 6 سلاسل، ارتفعنا ب6 سلاسل، وبعدين خدنا 4 عواميد، وبعدين سلسلتين و4 عواميد. بعد كده 1 2 3 4 5، واجي هنا في غرزة الحشو اللي في النص واخد حشو. 1 2 3 4 5، واجي هنا اخد عمود، التاني، التالت، الرابع، سلسلتين، واكرر لنهاية السطر 4 عواميد، 5 سلاسل حشو، 5 سلاسل، 4 عواميد. وصلت لاخر السطر وخدت 4 عواميد، هاخد سلسلتين واجي هنا اخد 4 عواميد. 1
2 3 4. بعد كده اخد سلسلتين والف لفة التانية، واجي هنا في الحشو التانية واخد عمود بلفتين بالشكل ده، وارتفع 1 2 3 ولف الشغل، واجي هنا في اول عمود اخد عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، التاني، التالت، الرابع. يبقى كده اصبح عندي في اول السطر 4 فراغات زي ما احنا شايفين كده، 4 فراغات. بعد كده سلسلتين واضم غرزة العنكبوت بالشكل ده، اخد سلسلتين واكرر وصلت عند السلاسل، اخد العمود التاني، التالت، الرابع. يبقى كده عندي 3 فراغات و4 عواميد، وبعدين سلسلتين و4 عواميد، واكرر لنهاية السطر. وصلنا لنهاية السطر وزي ما احنا شايفين كده 3 فراغات وبعدين 4 عواميد، سلسلتين، 4 عواميد في ال5 سلاسل. احنا كده ضمينا غرزة العنكبوت. اخر 4 عواميد، بعد كده سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، بعد كده اخد عمود واسيب سلسلة التانية وادخل في التالتة بالشكل ده. يبقى كده البداية زي النهاية بالظبط. عندنا هنا فراغ التاني، التالت، الرابع، وهنا برضو فراغ التاني، التالت، الرابع. دلوقتي هنبتدي السطر اللي بعده، هنرتفع 1 2 3 4 5 وهناخد عمود، هنسيب العمود ده وهندخل في العمود ده وهناخد عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، التاني، التالت، الرابع. السطر ده اللي هو اول سطر في غرزة العنكبوت، اللي هو 5 فراغات و4 عواميد. طبعا البداية عندنا فراغ التاني، التالت، الرابع، هنعمل 5 فراغات و4 عواميد ونكرر 5 فراغات و4 عواميد. وصلنا لنهاية السطر زي ما احنا شايفين. بعد ال4 عواميد هاخد سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، واجي هنا اخد عمود بالشكل ده. كده نهيت ب4 فراغات زي ما احنا شايفين. ابتدينا ب4 فراغات وانتهينا ب4 فراغات. السطر اللي بعد كده 1 2 3 سلاسل،
وهاخد عمود فوق العمود، سلسلتين، عمود فوق العمود، سلسلتين، عمود فوق العمود. كده اصبح عندي 3 فراغات. اخد العمود التاني، التالت، الرابع، وارتفع 1 2 3 4 5. ده السطر التاني في غرزة العنكبوت اللي هو 4 عواميد 5 سلاسل. زي ما احنا شايفين كده ابتدينا ب3 سلاسل، وبعدين خدنا عمود، وبعدين سلسلتين، عمود، سلسلتين، 4 عواميد، وبعدين 5 سلاسل و4 عواميد، ونكرر لنهاية السطر. وصلت لاخر السطر زي ما احنا شايفين كده. عملنا جهزنا كده ل3 عناكب. بعد كده اخد سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، وبعدين اخد عمود على طول، اسيب غرزة التانية وادخل في التالتة من سلاسل الارتفاع. لو نفتكر السطر اللي قبله خدنا 5 سلاسل، دخلنا في تالت غرزة من سلاسل الارتفاع. يبقى كده عندنا 3 فراغات في اخر السطر و3 فراغات في اول السطر. بعد كده نرتفع 1 2 3 4، زي ما احنا شايفين كده. هنيجي في الفراغ ده وناخد 4 عواميد، اول، التاني، التالت، الرابع، وبعدين نرتفع 1 2 3 4، ناخد حشو، 1 2 3 4، ناخد 4 عواميد. السطر ده اللي هو 4 عواميد، 4 سلاسل، وبعدين غرزة حشو، و4 سلاسل، 4 عواميد، 4 عواميد، 4 سلاسل، غرزة حشو، 4 سلاسل، 4 عواميد، بعدين سلسلتين، ونكرر 4 عواميد، 4 سلاسل، غرزة حشو، 4 سلاسل، 4 عواميد، ونكرر لنهاية السطر. وصلنا لآخر السطر، وهناخد بعد ال4 عواميد هناخد سلسلة، وهناخد عمود في المكان ده بالظبط زي ما احنا شايفين كده. بعد ال4 عواميد أصبح عندنا فراغ واحد بس في بداية السطر وفي نهايته. هرتفع 1 2 3، واجي في أول عمود واخد عمود زي ما احنا شايفين كده. بعد كده 1 2 3 4 5 6، واخد حشو، وفوق الحشو حشو، وبعد الحشو غرزة حشو، وارتفع 1 2 3 4 5 6، واخد 4 عواميد، 1 2 3 4. السطر ده اللي هو فيه 6 سلاسل، 3 حشو، 6 سلاسل، 4 عواميد، واكرر لنهاية السطر. دلوقتي وصلنا لآخر السطر وخدت 3 حشو. بعد كده 1 2 3 4 5 6، واجي هنا في نهاية ال4 عواميد اخد عمود، وعندي هنا 4 سلاسل، هسيب سلسلة وادخل في التالتة اخد عمود بالشكل ده. دلوقتي هنبتدي نعمل السطر رقم 10 في التناقص. احنا عملنا كده 9 سطور من سطور التناقص.
هرتفع 1 2 3 والف الشغل. عندي العمود ده مش هشتغل فيه حاجة، هشتغل في السلاسل الستة، عمود، التاني، التالت، 3 عواميد. نلاحظ ان احنا بنعمل تناقص، وارتفع 1 2 3 4 5، واجي هنا في الغرزة اللي في النص واخد حشو، وارتفع 1 2 3 4 5، واجي هنا اخد 4 عواميد، 1 2 3 4، سلسلتين، واكرر عمود، التاني، التالت، الرابع، واكرر 1 2 3 4 5، وبعدين اخد حشو واكرر 5 سلاسل 4 عواميد. زي ما احنا شايفين كده احنا قفلنا السطر، خدنا 5 سلاسل وبعد كده 3 عواميد، وتغاضينا عن العمود اللي تحت ودخلنا عمود في تالت سلسلة. السطر اللي بعد كده هنرتفع 1 2 3، وعندنا هنا 3 عواميد، هندخل في العمود رقم 3 عفوا، 1 2 3 4، وناخد سلسلتين ونقفل غرزة العنكبوت، 2 3 4 بالشكل ده، ونكرر لنهاية السطر. سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، التاني، التالت، الرابع، وبعدين ناخد سلسلتين ونقفل غرزة العنكبوت زي ما احنا اشتغلناها قبل كده، ونكرر لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين، خدنا 4 عواميد. بعد كده هاخد عمود في المكان ده كده واقفل السطر. بعد كده 1 2 3 4، 4 سلاسل، وهنلف الشغل، وهنيجي هنا بين ال4 عواميد هنا وال4 عواميد هنا هناخد 4 عواميد، 1 2 3 4. ده أول سطر في غرزة العنكبوت اللي هو 4 عواميد 5 فراغات. ده السطر رقم 12 في التناقص. هنيجي هنا ناخد 4 عواميد ونكرر لنهاية السطر. وصلنا لآخر السطر وعندنا هنا 4 عواميد. هناخد سلسلة ونقفل بعمود بالشكل ده. السطر رقم 13 في التناقص، سطور التناقص 1 2 3 4 5، والف الشغل، هاخد في المكان ده 4 عواميد، عمود، التاني، التالت، الرابع، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود،
سلسلتين، عمود، التاني، التالت، الرابع، وارتفاع 1 2 3 4 5، واجي هنا اخد 4 عمود، 1 2 3 4، 1 2 عمود، 1 2 عمود، 1 2 عمود، التاني، التالت، الرابع. بعد كده اخد سلسلة واخد لفة التانية واقفل السطر، اخرج من اللفة التانية التالتة. كده السطر ال13 خلص معانا زي ما احنا شايفين كده. ارتفعت هنا في بداية السطر 5 سلاسل، ونهيت بسلسلة وعمود بلفتين. هرتفع في السطر ال14، 1 2 3 4 5، 5 سلاسل، واجي بعد ال4 عواميد اجي اخد 4 عواميد، 1 2 3 4، سلسلتين، عمود، التاني، التالت، الرابع، وعندي هنا 5 سلاسل، 1 2 3 4، واخد حشو، 1 2 3 4، واخد 4 عواميد، سلسلتين، عمود، سلسلتين، التاني، التالت، الرابع، اخد سلسلة ولف لفة التانية واخد عمود بلفتين، اخرج من اللفة التانية التالتة. ده كده السطر ال14. ابتديت 5 سلاسل ونهيت بسلسلة وعمود بلفتين. دلوقتي هنعمل اخر سطر في سطور التناقص اللي هو السطر رقم 15. هلف الشغل بالطريقة دي وهاخد منزلقة في منزلقة. انا كده وصلت عند اول عمود، خدت منزلقة فيه وهرتفع 1 2 سلسلتين، وهاجي هنا في نهاية العمود هاخد نص عمود، وفي السلسلتين هاخد كمان نص عمود، جنبه هاخد عمود، وفي اول عمود من ال4 هاخد عمود بالشكل ده. بعد كده 1 2 3 4 5 6، عندي هنا في ال4 سلاسل والحشو ال4 سلاسل هاخد في المكان ده هاخد نص عمود، باخد ال3 لفات مع بعض، بلف واخد في الحشو كمان نص عمود، بيبقى معايا 3 لفات واخدهم كلهم في لفة واحدة. الف الخيط واجي في بعد الحشو واخد نص عمود التالت، يبقى كده معايا 3 غرز نص عمود. بعد كده 1 2 3 4 5 6، واجي هنا في نهاية رابع عمود اخد عمود، وفي السلسلتين اخد عمود، بعده اخد نص عمود، وفي اول عمود من ال4 اخد نص عمود، يبقى 2 عمود و2 نص عمود. بعد كده اخد سلسلتين، وفي رابع عمود اخد منزلقة واخد سلسلة الامان واقص الخيط.
وبكده ادوار التناقص بتكون خلصت معايا. انا كده عملت 15 سطر من سطور التناقص، ومن تحت خدت 37 سطر. 37 سطر من اول ما بدأنا غرزة العنكبوت. ده كده الجاكيت بتاعنا، وهنجيب الكم بالطريقة دي زي ما احنا شايفين كده. احنا عندنا هنا الثلاث غرز النص عمود اللي في النص اللي احنا خدناهم في نهاية السطر ال15 زي ما احنا شايفين كده. الثلاث غرز نص عمود دول هما اللي هيتحطوا في الكتف بالشكل ده. انا عندي هنا الكتف لما خيطناه، عند الخياطة دي هنحط الثلاث غرز نص عمود بالشكل ده، الغرزة اللي في النص بالشكل ده. نقلب الاول الجاكيت على ظهره وهوريكم ازاي. انا عندي هنا الكتف اهو، بجيب الثلاث نص عمود 3 واحطهم بالشكل ده. دي الغرزة اللي في النص اهي مع الخياطة اللي في الكتف بالشكل ده. سهلة جدا وبسيطة. بعد كده بمشي بالخياطة داير ما يدور. ممكن انتي تعمليها بالماركر لو الموضوع صعب عليكي. هخيط بالشكل ده بالإبرة. ممكن تسرجيها الأول وبعد كده تثبتي عليها بالخياطة. هشتغل داير ما يدور. بتخيطيها بالطريقة اللي تريحك. هشتغل بالشكل ده كده لغاية ما اوصل عند حردة الباط، نهاية حردة الباط. المفروض الجزء ده يكون عند الجزء ده كده زي ما احنا شايفين كده. فانا هلف بالخياطة لغاية ما اوصل عند الجزء اللي في الجنب اللي هو تحت الباط بالظبط زي ما احنا شايفين كده. انا خيطت من عند الكتف من فوق بعد ما شبكت الطرفين ببعض، وبعدين خيطت داير ما يدور لغاية تحت الباط بالظبط زي ما احنا شايفين كده. هعمل نفس الكلام، هقص الخيط والف الناحية التانية واعمل نفس اللي عملته في الاتجاه الاولاني. برضو هلف الخيط كده، هلف القطعتين على بعض كده امشي بالخياطة لغاية ما اوصل عند الجزء اللي تحت اللي هو عند الباط، واضم الطرفين بتوع الكم مع بعض كده وخيطهم مع بعض. طبعا انت عايزة تعمليها مرة واحدة، طبعا ده بيرجع لك زي ما احنا شايفين كده. بعد ما خيطنا الكم ده مكان الماركر اللي احنا ثبتنا الكم بالكتف، وده تحت الباط اللي انا قلت لكم عليه بالشكل ده. دلوقتي هنقلب الكم، نعدل الجاكيت يبقى بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. نسيت اقول لكم حاجه. انتوا لما تشتغلوا غرزه حشو هتشتغلوا داير ما يدور بالطريقه دي طالع وبعدين الزاويه، وبعدين تشتغلوا بالطريقه دي داير ما يدور عند الرقبه وبعدين تنزلوا وبعدين اخد الزاويه وبعدين انزل على الكيرف التاني او الناحيه التانية وارجع الف. لو انت عايزه تشتغلي تحت عند غرز العمود بحيث ان انت تشتغلي رايح جاي وبعدين تلفي وبعدين تطلعي، طبعا ده بيرجع لك. انا علشان في عواميد، انا ابتديت بعواميد، فانا هشتغل رايح جاي مش هشتغل داير ما يدور. هشتغل رايح واطلع بالرقبة وبعدين انزل
لغاية هنا وبعدين ارجع تاني وهكذا. ولأول مرة تشوف اعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الاحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، وما تنسيش لايك، واشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. مع السلامة.